ولا مازال ما؟ Bon، كيما نقول لك، انا مازال ما نادي الواجب تاعي، mais ان شاء الله بربي نادي الواجب تاعي، وكما يقول لك ان شاء الله نطلب من المسؤولين هذو اللي راهم مرشحين vote يحلوا لنا مشاكل المواطنين فيما يخص الطرقات، ازمة السكن، ازمة الطرقات هي من بين اهم المشاكل التي يعاني من المواطنين في الوقت الحالي. فيما يخص سيرورة عملية الانتخاب، يعني راهي سارية لحد الآن على أحسن ما يرام. يعني بالنسبة للمؤطرين أو الممثلين تاع المترشحين، يعني العملية راهي يعني سارية على أحسن ما يرام. ولحد الآن لم نسجل أي تجاوزات بما يخص يعني الناخبين أو ممثلين الأحزاب السياسية. وفي حالة ما إذا احنا نحاولوا في حالة ما إذا كانت تجاوزات، يعني باش نحلوها يعني سلميا أو وديا يعني فيما بيننا. والحمد لله لحد الآن لم تسجل أي تجاوزات. ممكن تعطينا بعض النسب يعني لحد الآن؟ النسبة الحالية حتى الساعة 11:30 يعني بلغت النسبة حوالي 9% لحد الآن. ويعني المركز هذا يعني يشهد اقبال يعني في جميع المناسبات يعني الانتخابيه، يشهد الاستقبال يعني في المساء، يعني في الفترة المسائيه يكون يعني الاقبال اكثر. انتخبت، اديت الواجب تاعي كما كل الجزائريين. احنا الشعب دار اللي عليه، وحنا نقارعوا من هذا الناس باش يشوفوا للبلاد هذه ويوقفوا مع البلاد هذه، وان شاء الله الرحمن الرحيم اللي فيه الخير لا يوصلوا للمكان هذا. ان شاء الله. ان شاء الله. رئيس البلدية اللي جاي جديد، الحاج، واش تطلب منه؟ واش نطلب منه؟ انا نطلب منه يتكاكا كاع بالبلديه، بجميع البلديه، ماشي غير بالبلديه بمركز، ونقولوا له رانا هنا ونعاونوه الى واللي فيه الخير لا يجيبوه خلاص. انتخبت ça y est. انتخبت صح. Franchement, j'ai pas encore voté depuis la réconciliation nationale. واليوم راني نوريكم في صافي مش على حاجة وخلاص. جات هكا، جيت فوتيت وخلاص، c'est tout. صافي، السبب هو جيت وخلاص. جيت وخلاص، والله ماني عارف علاه. ماكش عارف علاه انتخبت؟ مانيش عارف علاه. صح، ال maire اللي جا واش demander من عنده؟ واش طلب؟ واش راك حاب؟ واش تامل؟ نسال الله سبحانه وتعالى ان يوفقنا لما يحب ويرضى. والله ان شاء الله الله سبحانه وتعالى يجيب لنا، مانيش عارف، اللي راهم مرشحين وما دوانا شوية خاطيني، لا افقه شيئا في السياسة، c'est tout. لا، ما نفوتيش. وشو السبب اللي ما خلاكش تفوتي؟ ما نفوتيش. علاه، شو السبب؟ كاين عدة اسباب. من بينها؟ خاطرش ما عندناش حق. ما عندك؟ كيف ما عندكش حق؟ ما عندناش حق في البلاد. ما عندنا حتى حاجة. صح. ما كان طرق مسقمين، ما كان شعب، ما كان والو. والو، ما كان حتى حاجة مسقمه في البلاد. mais بصح كنت تنتخب راح يجيك maire اللي راح يسقم لك ما طريق. كاينش منها. ما كاينش منها. هذا ال maire شاد تطلب منه مثال؟ نطلب منه انا يشوف، يعني يشوف الشباب، يشوف لي انا، يشوف لي كاع هذوك، يشوف كلش، يشوف كلش، يشوف باللي البلاد هذه كاع مخدوعه، الطريق مخدوعه، الارض مخدوعه، هو مخدوع. فهمت؟ احنا رانا مخدع، انا نتمشاو خلاص، ما نعرفين والو. صح. ونتمنى ربي ان شاء الله هذا قال لي جان واحد ما يقعدش هنا، كاع يروح. وين يروحوا؟ يروحوا كاع فرنسا. الله اكبر. نتمنى ان شاء الله ال maire اللي يجي كما يقول لك اخذ الاسباب السلبيات تاع البلدية بعين الاعتبار. ان شاء الله اللي فيه الخير يجيبه ربي. انا فوتيت، انتخبت واني مع الانتخابات ان شاء الله. وحنا شنو نطلبوا من ال maire؟ ما نطلبوا منه طريق، ما نطلبوا منه سكن. اللي شو الحاجة اللي ماشي مليحة نتمنى يصلحها. وان شاء الله الشعب يتوعى ونروحوا كاع مكاتب الاقتراع ونفوتوا ان شاء الله، وهذه هي. صح، السبه اللي خلاتك تجي تنتخب وشنو هي؟ السبه اللي كاي مواطن جزائري هذا الانتخابات واجب. انا كمواطن جزائري من حقي، من الواجب عليا بنفوتي. لازم نفوتي، وين مسؤول على الصوت اللي نمدو ثاني، لاخاطش كون انا ما نفوتيش وما نفوتوش تسمى البلاد ما تبداش، ما يبدا عندنا نظام، ما يبدا عندنا والو. نبداو شغل نتمشاو هكا وخلاص. جينا ننتخبوا حنا على ماشي جينا ننتخبوا على جال بيس حنا صنعونا بوقادير وبدلوا لنا بوقادير. هذه بوقادير ولا اللي يجي يقبضها. كاين عباد ما عرفوش يصنعوا، كاين عباد الله يبارك ولاد بوقادير كاع راهم هنا جاو ينتخبوا على بالهم بلي كاين واحد راجل بينتخبوا عليه. وحنا كاع رانا معاه. كي نسا كي رجال، ان شاء الله بربي يريقلنا الطرقان ويريقلنا الصوالح. حنا خصنا دار الشباب يسكتوا sport، وخصنا حنا غير sport هذا مكان وخدمه، يخدموا les jeunes مساكين، كاش اللي يخدم كاع مساكين، وبربي ان شاء الله اللي يديها راه باين، وحنا كاع رانا معاه، هو راجل وننتخبوا عليه. هي كمواطن بسيط، ولكن يعني عندي مطلع على السياسة، نعرف باللي رئيس المجلس الشعبي البلدي، يعني اللي هو اللي نعرفه احنا ال maire، ما ننتظر منه والو، لان في القانون الجديد اللي داروه، ما خلاو جردوه كاع من الصلاحيات، وبالتالي اللي voté عليه الشعب قلعوا له الصلاحيات، واللي يدير الدولة كما الشيف دايرة كاع كامل عنده كامل الصلاحيات. ننتظر من الشيف دايرة اكثر من ال maire.